فاطمة الزهراء. خويا مصطفى بغيت نبوح عليك. مرحبا. شحال في العمر ديالك فاطمة الزهراء انتيا؟ أنا عندي 24 سنة. عندك 24 سنة فاطمة الزهراء، تفضلي. مزوجة. اييه. عندي عامين. اييه. مي معرفتش، أنا موترة بزاف، عاوني شوية خويا مصطفى الله يسهل عليك. قلتي لي شحال في عمرك اختي يا فاطمة الزهراء؟ 24 24 سنة. عام. انتي تزوجتي عامين دابا. عامين دابا. شنو كنتي كديري في حياتك قبل هاد الزواج؟ كنت كنقرا، أه. خديت البكالوريا ديالي دوزيام اني في لافاك. أه. تعرفت على واحد الشاب، أه. بغيتو بغاني فين تزوجنا. وكيفاش وشنو هي الظروف ديال انكم تعرفتوا مع بعضياتكم؟ كنت أنا خارجة من لافاك وتلاقيت أنا وياه. المهم كنت غادا في الشارع وتلاقيت أنا وياه، شافني عجبتو هضر معايا وياه، عطيتو النيميرو التليفون. تفاهمنا، المهم ما دازش واحد المدة بزاف، صافي تزوجنا. أه. شحال هاد المدة اللي ما دامش بزاف؟ 6 شهور هكاك، 7 شهور، المهم جا للدار خطبني. شحال عمره هو؟ هو دابا عنده 32 سنة. أه. أه. صافي أخويا مصطفى، المهم المشكل أنا نقولولك دابا. و- المهم كيفاش. ودابا من بعد ما تزوجتوا يعني بقيتي كتكمل القرايه ديالك ولا بدلتي نمط الحياه ديالك؟ ل- لا، خرجت دوزيام أنا في لافاك، ما خلانيش نكمل. المهم درت واحد دبلوم. شنو كان خدمت. الدافع؟ علاش ما كانش هو؟ الغيرة، ما بغاش. المهم أنا كنت باغاه بزاف، وكنت مرتاحة وكنت ماشي مشكل هانية. من بعد أخويا مصطفى دوزنا واحد الفترة في الزواج مزيانين، مزيانين بزاف. جا واحد النهار وأنا اكتشفت منه الخيانة. اكتشفتي؟ اش اكتشفتي اكتشفت منه عافاك؟ الخيانة اش اكتشفتي؟ في قلب داري. اشنو؟ واحد النهار كنت مشيت للحمام. ها؟ المهم مشيت للحمام، قلت له راه غنمشي للحمام، قال لي صافي ما تعطليش، انا راه غنمشي للخدمه. قال لي شحال غتكفيك ديال الوقت. قلت له راك عارفني انا كنتعطل شويه في الحمام 4 سوايع ونص. اها. المهم 3 سوايع بحال هكاك. اها. قال لي صافي. المهم مشيت انايا للحمام اخويا مصطفى، نسيت شي حاجه في الحمام، انا عندي السروج ديال الدار. حليت. لا واش كيف نسيتي شي حاجه في الدار ولا نسيتي شي حاجه في الحمام؟ فهمت. لا، نسيت شي حاجه في الدار ورجعت من الحمام للدار باش ناخدها. اييه. فاش رجعت حليت الباب ولقيتو هو وياه، ما تقبلتهاش. قدك كبيره عليك في عمرك شنو؟ ما نقولكش اخويا مصطفى، لا مجال المقارنة نهائيا، لا مجال المقارنة نهائيا. اها. نهائيا نهائيا ما نقدرش نوصف. ماشي بغيت نشكر راسي كيما قال هذاك السيد اللي هضر دابا من طنطا، قال لك الجمال ماشي هو الجمال الخارجي، وعنده الصح. ماشي بغيت من نشكر قليمين. راسي. اه. من كل ميم. ماشي بغيت نشكر راسي، ولكن انا ما عرفتش علاش دار هكاك لدرجة انني كنت بغيت نقتلو ونقتلها حتى هي. منين شتي ذاك الموقف؟ دابا ما انت لقيتهاش. منين حليتي الباب يعني ما لقيتيش مثلا الساروت في الداخل ديال الدار؟ لا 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 لا، ما لقيتش الساروت لانني انا كنت عاطل في الحمام. ما نواش هو بانني غنجي مع نخرج. حاسب ليك هو. حيت هو صافي قال راه تاع الدار ما غتشتاش. هاد العشية 5:30 وهذا، انا اه. مشيت وصلت للحمام ونسيت ورجعت. اييه. فهمتي. اه. المهم فاش انا دخلت مشيت نيشان للكوزينه، بغيت نهز واحد الموس وفعلا هزيت الموس. اه. وحق الله الا كنهضر معاك كنت غنقتلو هو الاول ونصفي معاها هي الثانيه. اه. بدون شعور. انا ما ما عرفتش. فكرتي ما والو؟ لا، نسالي معاه ندبح ونسالي معاه ندخل ندوز الحبس ديالي، اه. ولا نقتل راسي تماك. ما اه. بقيتش كنفكر في شي حاجه نهائيا. اه. هو بقى هي بالخلعه لبسات ليا ليلاتي انا يلا. بالخلعه معاهم. ما بغيتش المهم انت غتفهمني، اه. والسامعين كيسمعوا اه. وكاينين الناس كيسمعوا هذا. اه. اه. ما بغيتش المهم خويا مصطفى تفهم. اه. المهم بالخلعه هي ما لابسه حتى حاجه اه. كيما ولدتها، اه. ما لبسات اه. الجلابه اه. اه. ديالي. اه. هو شدني ملي شاف هاز الموس شدني. اه. لا لا فاطمة الزهرا ما ديريش هكا، هذا غلط، هادي راه نبقى ما بيني وبينها والو، راه وقع الشيطان وبغيت فيها الخدمة. راه كانت مع واحد صاحبي ودرت ليه مشكل وعطاني نيميرو التليفون، قال لي غتجيبها انت هو البطل. وغتصورها وغدير البطل هذا. انا سديت الباب. اه. ما يخرج فيكم حتى واحد، يلا. وانا ما غنتسناش العدالة تجي تخرجكم هكا. اه. انا غنتصرف. اه. المهم هو كيجبد الموت، انا كنقولو شوف، راه هي ما حيدتيش يدك، راه نقتل انا راسي. يلا.
المهم قلت لها عرفتي الخير اللي غندير فيك انتي، انا عندي مشكل مع راجلي ماشي معاك، هو اللي جابك للدار وفي وسط براجل ولابس على جلابتي، ما بغيتش نتصور اخي مصطفى لابس على جلابتي آه وفوق من فراجي، شوف الصبر. آه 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 المهم قلت لها الخير اللي غندير فيك من الناس، غتلبسي حوايجك، غتلبسي حوايجك، لبسي حوايجك. آه بقات كتساوك فيا اختي بطل نصار، قلت لك تعرفي سميتي، قال لها هو كنبغيها وكنت كنبغيها قبل ما ناخدها وانسانه مزيانه ومتخلقه وهادي، وانا كنبغي مرتي انا راهي. المهم هما دايرين فيلم بيناتهم انا ما عرفتوش. آه من بعد اخويا مصطفى هو كيجبد وانا كيجبد، جرحت في يدي، ضربت راسي ما نقولكش ما نعاودلكش. آه حالتي حاله، آه ضربت هو صرفقته وصرفقتها هي، آه هبط الثلاجه التلفازه كلشي كنقول له يطرد ليسانس اليوم نحرق هادشي كامل. آه تيقول لها سامحيني ما تشوهينيش، هو خدام مع الدوله. آه كيقول لها ما تشوهينيش غتخرجي لي على خدمتي. قلت له فين كنتي انت، هي اللي كتقول دابا خدمتي، آه فين كان ضميركم اللي انا تيقى فيك وبيناتنا واحد الحب وكيقسم بالله، قسما بالله تنزل ما كنخونك ولا كندير شي، كيقسم بالله السيد اخي آه مصطفى باش آه تشوف الانسان آه في الواقع ديالو. آه المهم بقيت كنشوف انا ما خليتلوش هو، آه ما خليتلوش من السبان، ما خليتلوش كنضربو بلي كينزل ما عرفتش. المهم هي هو واش كيدير؟ هو كيزاوق الرجل انا تخرجي لي على خدمتي، غيجيو الناس اللي هنايا الخدمه ما تغوت كيشد ليا فمي كيشدني باش الاخرى تخرج ولكن انا سادة. آه كلف السيد نقول له شوف انا ما بغيتش العداله تجي تاخذ لي وتحكم آه عليك ب 6 شهور ديال الحبس آه وتحط لابوني ديالك وتخرج، انا هادشي ما كافي، انا بغيت نشوفك ميت قدامي نعذبك، آه يقول لي عذبيني بحاجه اخرى على عارف. المهم ما خليتلوش اخويا مصطفى، هو كيجبد الموس وانا كنجبد الموس، جات الضربه في رجلو، آه جات الضربه في رجلو طاح على الارض. شديتها هي قلت لها شوفي غنقولك واحد الحاجه، قلت لها علاش جيتي نهزتي لي في راسي، قلت لها اختي راه ما بيناتنا حتى شي حاجه، راه دار معايا بان راهي غنجي غنجلس، انا راه ما عارفه والو، قلت لها تزولي هذيك الجلابه. المهم بقينا انا وياها كنضربوا هذيك الجلابه كلها تقطعت حالتها، قلت لها خليها ندير فيك الناس، خرجي خرجي عاد بقيت انا وياه، بقى كيزاوق انا طحت بالاعصاب. كتسمعني اخويا مصطفى؟ طبعا كنسمعك اختي فاطمه الزهراء من الفاس. المهم خداني السبيطار، مشيت انا حالتي حاله، داروا لي 24 غرزه في رجلي وهو داروا لي 8 الغرزات في رجلو. وهي مسكوا خرجت هاد ولا العيال، انا اللي خرجتها، آه. انا خرجتها، حيت انت انا اللي هي عندك مشكل مع الراجل. هو اللي جابها آه. الدار. آه. الراجل عرفتي اخويا مصطفى، آه. حاجه وحاجه المستمعين راه حمار، كيجاوب بالصباح وبالعشيه وبالليل. آه. قلت لها الثقه هي اللي عمرني ما ندير فيك، آه. ولكن غادي نسامحك، انا ما غنطلقش وما غنخرجش من داري، غنسامحك. آه. واسمعني فيلم دابا اخويا مصطفى شنو وقع من بعد. آه. سامحت الراجل، كنتعامل معاه عادي، الراجل ولا كيجي في الوقت كيخرج في الوقت، يخرجني آه. يساريني، آه. هضرتي باغي يمسح. كلامتي آه. هي اللي كتكون، آه. الفلوس بيناتيا كلشي بيناتي، ولكن انا ما بارداش، آه. حلفت حلفه باش كيحلفوا العيالات آه. غنوريه ولكن بطريقتي. آه. عرفتي خويا مصطفى شنو درت من بعد؟ آه. كيمشي للخدمه آه. كنخرج، انا ما نشكرلكش راسي ماشي زوينه. آه. المهم آه. اللي شافني غيبغيني، آه. ما بقاتش هذيك المراه اللي دايره الزين، صافي صافي صافي. ما بقاتش هذيك المراه اللي باغا تزبر، اللي والو باغا، بالنسبه لك انا جاب لك داكشي انت غير الاداء ديك الساعات. لانني كنت مع زباره، آه. كانت الهضره ديالو هي اللي كتكون، هذا واقع كنشوفوه كنعيشوه. آه. وما نهضرش وما آه. نخرجش. آه. ياك اخي مصطفى، آه. آه. راه هاد المراه هي كيخرج حتى هو خدمته جوبيه صعيبه، آه. كيخدم 7 سوايع 8 سوايع، يعني انا ندير فيها اللي بغيت. آه. كيهضر معايا قال فتنسى فينك، كنقول ليه حبيبي انا في الدار آه. وانا ما كايناش في الدار، آه. خرجت آه. درت لي ميسو شهري آه. متبرجه. آه. العطي ديالي خويا مصطفى ما نعاودلكش والله ما كنكذب عليك، آه. كنخونو. آه. وعرفتي فين؟ آه. قلب فراشو قلب دارو، كما تدين تدان. قلب دارو، وكيقول مرتي هي اللي ما دير حتى حاجه، وانا كنديرهم دابا
بالعشرة وبالعشرين، وماشي مع شي واحد قضية كنختارو انا، ماشي هو اللي كيختارني. كيف انا اللي انت كنختار. اللي كتختاريه. وكنختارو احسن منه. كنت كنقول ليه خاي مصطفى، اه نقول ليه فلان خلقك الله بوحدك في الدنيا ما كاينش بحالك. اه ودابا كنمشي مع اللي قال لي انا راسي اه وفرد دارو، اه وكان انا حافظه التوقيت ديالو بالضبط. اه كنعرف الا كان البرمانونس امتى غيجي، اه. الا كان خدام ما بغيتش ندخل باش الناس ما يعرفوش الخدمه ديالو. المهم ماشي حافظه مهم. وعارف قالب شنو كاين. كناخد راحتي التامه وكنقول مع راسي فلان كيما غبرتيني غادي نحرم عليك دارك وعيشتك وغنبقى معاك وغنتاقم. كتسمعني اخويا مصطفى؟ كنسمعك. دابا واخا ولكن انا بغيت نعرف واخا سولني. دابا، انا اللي بغيت نعرف زعما كيفاش تدار لك هادشي في راسك. ما ترضلياش، ما تقبلتهاش، ولا مشيت وخليته اه. غادي نكون انت الخاسره زعما، يعني غادي قدر يسوسك فوقاش ما بغى زعما هو. هادشي الا اللي ما كتبتي غاديش مع راسك. يسفني. لا. ولكن ماشي هذاك هو. اه ماشي هذاك هي اللي غتبرد ليا، اه اللي غتبرد ليا الجرح اللي كان اه في قلبي. فهمتي؟ اه فهمتيني اه دابا؟ اه انا ماشي سامحت، والمرة ماشي كتسامح. اه المرة تقدر تسامحك ولكن ما تنساش. انا ما اه كنساش، اه لانني كنت كنقولها لك في داري، كنت مدلولة. اه هضرتي ما كاينه، كيبغيني وكنبغيه، اه وما خاص ليا خويا مصطفى حتى من حاجه اللي حليت عليها في امي. ولكن هذاك الشيء انا ما بغيتوش. انا بغيت الراجل المتقي الله كما كنت متقيه الله، خرج على دارو وخرج عليا انا من الناس. وتصور اخويا مصطفى واحد الحاجه، نعم. انه ما عمره ما شدني في قلب دارو كندخل بنادم اه نقول له خذ راحتك. لبس حوايجو، اه لبس حوايجو لبسهم وعادي. دابا انا ما عرفتش اخويا مصطفى شنو نقول لك. كنت انسانه مزيانه اه متقيه الله، جد داري، باغيه راجلي محترمه. الحاجه اللي قالها لي كنقولها. ما عنديش صحابات، ما كنخرج، ما كندخل، ما يعرفونيش الناس في الحومه، ولا شافوني الناس اللي في الحومه والله ما يقولوا فاطمه الزهراء دير هذاك الشيء. ما بينش واخا عليا. انا بغيت نسولك سؤال زعما، وما كتشوفيش باللي يمكن ربما انت حاولتي تبيني لي انه كما تدين تدان، ولو انك ما بينتيش ليه مع ذلك. هادشي قنعتي به غير راسك. انما واش ما كتشوفيش انك عمقتي الجراح ديالك اكثر، لانك انت دابا انت لبستي لباس ماشي تاعك، وبدلتي تبدال ماشي ديالك، وليتي لابسه شخصيه اخرى عاد، بلا ما نهضروا على المشاكل اللي يمكن تجيبها هذوك العلاقات والامراض على كل حال. لا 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 لا، ما كاينش امراض اخويا مصطفى. انا واخده الاحتياطات ديالي واخد الاحتياطات ديالك. عادي من جهه. اه يعني حاجه ما كنديرش داكشي ملي انا باغاه. اه لا، اه انا كنتقم منه كما خرب لي داري اه غنخرب ليه دارو. وفعلا اه ومؤخرا اخويا مصطفى انا اه خنتو مع صاحبه اه اللي هو اكثر منه في الكرهات، اه. وخنتو معاه وفي وسط من دارو وصور راسي براسي. صورت انا راسي مع السيد. وما كتخافيش ان هادشي يطلع عليه هو؟ انا مؤخرا عرفتي علاش هضرت دابا. اه. مؤخرا انني انا غادي نقول لها شنو كاين شنو كاين. هادشي فاش باش كتفكري دابا؟ عرفتي علاش اه بغيت نخرج عليه كما خرج عليا. هذيك الانسان اللي كنت كتسامح كانت مزيانه، ما بقيتش اخويا مصطفى نهائيا. اه رجعت انسانه شريره، اه ما بقيتش كنعرف شنو كندير. اه كيبان لي شنو كنفكر هذيك الانسان اللي شفتها في هذاك الوضع اللي هي معاه، اه وهذيك الثقه اللي كانت ثقه عندي. كنقول انا راجلي عمره ما يخونني، هو اللي كاين في الدنيا بحالو. ملي دارها دابا هو ما عارفش كيجي مع 6 الصباح اه ياك. اه كنكون انا فيق في الدار قديتها كأن شيء لم يكن ناس. كندوش، كندير بروجينغ لشعري، كنقاد شعري كما كاين باش ما يردش البال، اه. وكيدق كنحل ليه الباب. عادي. قد الزهرة كي دايرة بخير، انا كنقول لها طيبي لك فطور، طيبي لي فطور. كيجي كتبغي تكون واحد العلاقة جنسية بيني وبينه، ما كنبغيش. كنقول ليه فيا الناس، بغيت الناس. اه عاوتاني كيعاود عليا في الوقت اللي كيكون هو ما خدامش، كنقول ليه لا فلان فيا الناس. فهمتي؟ اه وما رد البال حتى شي حاجة. اه. ياه. وما عمر
استفزوا ما هاد الرفض ولا هذا ما عمره سجل شي ملحوظه ولا مرض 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 لدرجة أنه كيبغي يشرب كيشرب في الدار. انت ديك الخروج ديالو اللي كان ما بقاش. ما نهائيا قلت لك الراجل رجع بواحد الدل ما نعاودلكش. ولكن أنا إلا جيت وسبيت المرأة ما كضربش، المرأة ما كدير حتى شي حاجة من هادشي. كنخدم بعقلي كيما خربتي ليا دماغي وخرجتي عليا وكنبكي الليل ونهار كناخد فيك الحق. نقول يا ربي خد الحق فيه، أها. نقول لا أنا ناخد حقي بيدي. أها. وعرفتي أخي مصطفى شخصيته كي دايرة، أها. راه ميتقبلهاش، راه يذبحني ويذبح راسو ويخرج على راسو. ميتقبلهاش. لكن أنا هكا اختاريت. أها. أنا هكا. ودابا كيفاش كتخطي لهاد القضيه؟ زعما بغيتي تخبريه هكا ولا توريه داك الشيء كاع كله؟ شنو هو الوقت المناسب اللي كتبان لك انت دابا حاليا؟ الوقت المناسب اه تنخرج عليه مزيان. بحال فاش كتفكري عاوتاني؟ دابا كنفكر في الخدمة ديالو، مالها؟ لأنه كيموت على خدمته، كيموت عليها. يعني انت كتحسي باللي ملي كان كيزاوق فيك كان تيزاوق فيك غير على ود خدمته، ماشي كان كيزاوق فيك لأنه كيبغيك؟ لا هو كيبغيني متأكدة. ماشي لأنه كيزاوق فيك باش هو كان كيزاوق لأنه ما باغيش الشهرة ديال الناس وحده. جيست أنا إلا مشيت درت ليه الشهرة هو ما كيرضاش، شخصيته قوية بزاف، ما كيرضاش، ما كيبغي حتى شي واحد يهضر عليه ياك. أنا عندي التسجيل ها وحده. ثاني حاجة اش عندك؟ عندي التسجيل اللي قلت لك انايا جات اللي لي درتيه؟ في الدار. وعندي وخزناه ماشي في الدار عندي، خزناه في الدار ديالنا الوالدين. وهاد الهضره ما عارف على والدي لا والو. هو داير في راسو انني سامحتو، انا ما سامحتوش بصفه نهائيه. ما سامحتوش وما عرفش شنو وقع. النهار اللي غيعرف غادي تكون شي حاجه، غتكون شي حاجه اللي ما، لانه شخصيته ما عرفتش كيفاش غادي نوصفها لك. ولكن انا ما سامحتوش. المرأة ما كتسامحش. ولا شتيني اخي مصطفى والله ما جبل عادي غتنوض الدجاج على البيضه ديالها. كنتعامل معاه بواحد البروده كأن شيئا لم يكن. كيقول لي فاطمه واش نسيتي؟ وهذا كنقول له نسيت. مسامح كريم. حنا كلنا كنخطئوا في هاد الدنيا وانت ما تخطاش، عمرك ما درتيها. اول مره درتيها ماشي مشكل، سي با غاف اللي بغا يوقع. وانا غنديرها بزاف د الحوايج. شنو بان لك اخي مصطفى؟ انا عندي سؤال لك واحد. وانت ملي مني اي حيرتك؟ لا، هادشي تحكى لي. انا ما عندي، انا درت موضوع خاص بالخيانه، وكانوا بزاف ديال الاخوات قالوا لي ارتكبوا فعل الخيانه لحقاش رجالهم هما اللي كانوا بادين، ماشي انت الاولى. ولكن هذا السؤال اللي كنطرح عليك، هذيك اللحظات اللي كتاخديها مع دوك الرجال اللي انت كتختاريهم واللي كتحاولي انهم يكونوا احسن منه، حيت انت غتكوني انبهرتي ايضا بالجمال ديالو لما بغيتيه، كيفاش كيكون احساسك معهم؟ كيفاش كيكون احساس ديالي؟ بكل صراحه الجسد كاين ولكن الروح ما كايناش نهائيا. كنتاقم كيما خرب ليا داري بغيت نخرب. وهذاك اللي هو صاحبه قريب ليه ما ما تردد ما خاي مصطفى نعم. قليل فينا اللي كيتقى الله. كاينين ولاد الناس، ولكن كأن تكون مرأة صغيرة وعاطية العين وزوينة ما يفلتهاش. صافي هي عطاتو فرصة. وأنا هذاك السيد أنا اللي قلت عليه. واخا وما عمر جاتك لبالك انك شي نهار للاسف تكوني مع شي شخص، ما نقولكش كاع انا العداله وما نقولكش البوليس وما نقولكش يقبضوك الجدارميه وما نقولكش انا هادشي كامل، لا قدر الله تكون الخاتمه ديال الحياه ديالك في هذاك البلاصه هذيك، لا قدر الله يكون اخر الحياه ديالك في ذاك البلاصه وفي ذاك الانسان. عرفتي راه شنو راه ان يبعثك للاسف، راه الانسان يقدر يتبعث في واحد
وعلاش هو ما شافش راسو اخي مصطفى بغا وانتي يتبع هذيك؟ انتي اللي ما شافش هو راسو، وانتي انا هو اللي خرج عليه، على غد الذنوب عليه هو. الوزر ديالك بوحدو، الوزر ديالو بوحدو. لا تزير، شوف، لا تزير وازرة وزر اخرى. راه ملي غتوقفي عند الله سبحانه وتعالى قدام الله ما تقوليش ليه راه فلان هو اللي خرجني للطريق. تحاسبين بالاعمال ديالك. انا كنحط قدام الصوره ديال تكون اخر حياتك، شحال منهم للاسف توجدوا ميتين في علاقات غير شرعيه. تكون اخر الحياه ديالك هو ما كيفكرتي في هذه القضيه دي زعما؟ ما كنفكرش فيها. الانسانه كنت انسانه مؤمنه بالله، ولكن دابا تبدلت. سامبلومون انا تبدلت اخي مصطفى. ما بقاش عندي نهائيا، عندي في قلبي الحقد في هذاك السيد. كناكل معاه في الطبله وانا كنشوف فيه الغدر، كيما كنقول مع راسي كيما غدرتيني غدرتك صافي. واخا انت دابا وصلتي لهذا الشيء باقي مازال ما بغيتيش توقفي؟ لا علاش؟ ما بغاش واخا طبعا. شوف دابا انت هو دار، الا افترضنا جدلا دابا اختي فاطمه الزهراء هذا الراجل غلط مره واحده مثلا، انا ما نقدرش نعرف، حيت هو اللي غادي يعرف، الله اعلم. الا افترضنا هذا الراجل غلط مره واحده، ما عرفتي شحال كنتي غلطتي انت من مره؟ وشكون اللي قال لي انا غلط مره واحده؟ هو على حسب قوله كيقول مره واحده. الا افترض شحال من مره مشيت، اسمح لي غنقطعك اخي مصطفى. مرحبا. هاد المراه هاد فاطمه هادي شحال من مره مشات للحمام، شحال من مره سافرت لعند صحاب دارهم من الداخله. انا عندي صحاب دار ديالنا في الداخله، يعني عندي الطريق بعيده. شحال من مره من فاس الدخله، من فاس الدخله هادشي؟ لا من مكناس. من مكناس الدخله ياك شحال من مره هاد المراه ما كايناش في الدار، وانا كاين الله عليك الساعه والله ما كنخونو قسما بالله ما. واخا الله يرحم لك الوالدين عافاك. انا بغيت نسولك سؤال دابا اختي، دابا انت عندك 24 عام، وحنا كنعرفوا زعما القيمه ديال النضاره ديال المراه والشباب ديالها وزهره العمر ديالها وداك الشيء. الا افترضنا لالا كاع هذا الراجل خوان 100,000 مره، يلا حطوا لك حنا هذا العدد ديال 100,000 مره، ما عزيزش عليك راسك؟ لا كان عزيز عليا ملي كنت انا ثقه فيه. لا شوف الله يرحم لك الوالدين عافاك. انا هذا السيد هذا ما باقيش غنهضر عليه، انا كنهضر غير بيني وبينك. بتخيلي معايا انك تعيشي جسد، راه قلتيها قبيله، جسد بدون روح. واش رخيصه انت على راسك تعطي الجسد ديالك لمن ما عرفتش اشنو بغيتي تقول لي كتعطي الجسد ديالك لمن بغيتي بحال هكا؟ ما عرفتش شنو اللي ما عرفتيش اخي مصطفى؟ ما عرفتش الواقع شنو فيه. لا ماشي الواقع شنو فيه، لا انا بغيتك تهضر معايا في حاجه اللي ملموسه. راه انا كنهضر معاك ملموس. ولكن واش ما عزيزش عليك راسك؟ دابا انت متعدده العلاقات مع اشخاص. ماشي بهذاك المفهوم ديال متعدده العلاقات يعني مع منواله. لا نهائيا، لا ما نقدرش. لا اسمح لي، بحال كيفاش بحال كيصاحبوك الى اخر انت اللي عاوتاني هو معليش عليه راه ما كنهضرش عليه هو فاطمه الزهراء الله يعطيك الخير اختي. قلت لك دابا انا كنهضر بيني وبينك. هذا السيد حنا نحيدوه ما كاينش كاع. افترضنا كاع اختي انت ما ولكن ما كاينش كاع مع هذه الحياه بينك وبينه كاع بلا مشاعر، ما عندكمش. جاوبيني. واش بغيتيني هذا السيد نقتلو؟ انا ما كنهضرش لك عليه هو، انا انا ندير هادشي. اسمح لي كنقطعك انا في الهضره. اللي خلاني انا ندير هادشي كامل هو ملي ما قتلتوش، ولكن كنقتلوه. كنت انا قتلتو كنت غنهرب. كتقتلي، شوف راه كتقتلي راسك انت مرات كثيره لانك كديري واحد العدد العلاقات. طبعا انا كنفترض فيك انك عندك ضمير وتيأنبك. كنفترض بك عندي ضمير. وهذيك حاجه اخرى. انا كنجاوبك صراحه. بغيتيني نهضر مع شوف خويا مصطفى باش نكون معاك انا صريحه في منتهى الصراحه. اللي كيهضر في هذا البرنامج ما كيجيش وكيهضر غير هكا. انا ما كنتكلم على انا قلت لك شوف، على انا ملي قلت لك واش ملي قلتي لي ما بقاش عندي ضمير قلت لك شي حاجه؟ لا ما قلتي لي والو. ولا مصطفى انت ما قلتيش هذا الراجل علاش يدير هذا الشيء. كتقول لي علاش فاطمه الزهراء؟ لا فاطمه الزهراء شوف انا راه قبيله ملي كنتي كتقولي لي راني مشيت وخنتو، انا والسي عادل دابا كنا كنتكلموا انا وياه، راه في نفس الوقت وانا كنتكلم معاك كنتكلم مع السي عادل. قلت له هذا الشيء، قلت له دارت ذاك الفعل ديال كما تدين وتدان، يعني صافي هذاك الشيء اللي درتي انت هاني انا قادره نديرو. قلت راه ماشي انت الاولى. فين كاين
عارفين المشكل فين كاين؟ اي ولكن مع ذلك واش ما عرفتيش مازال ما فهمتينيش اخي مصطفى. انا مستعد هذاك نسمع. النية اللي انا كنت دايره فيه اه شداتو، ولكن حيت ما بقاش بيناتنا النية ما شدنيش انا، فهمتي؟ امم ما شدنيش. علاش؟ حيت ما بقاتش النية، ما بقاتش النية لا فيه لا فيا انا. ولينا عايشين عيشات، سمحلي على هاد المصطلح، عيشات الكلاب. صافي. المهم انا غنخرب لك حياتك وشبابك، واي راجل كيتمنى امراه تكون مع راسها وبشرافه وبنت الناس هي انا. ملي ما بقاتش بنت الناس صالحه، وما بقاتش بنت الناس صباره، وما بقاتش بنت الناس، اشنو بغيتي اخر؟ بغيتي انت فضلتي شي حاجه اللي هي قبيحه على شي حاجه مزيانه، انا وريته بطريقتي. هادشي اللي كاين. نبغي كاع المستمعين. يقدر يكون هذا امتحان تعرضتي ليه في الحياه ديالك. ما المشكله هو انه واش ما كتشوفيش راك في انك كتسقطي في هذا الامتحان هذا؟ مثلا. ها ما فهمتيش. يقدر يكون هذا امتحان من الامتحانات اللي كيقدر يدوز بها شي علاقه زوجيه ولا شي. انا ماشي هنا ادافع على فكره لا الراجل يخون ولا المراه ما تخونش ولا المراه. انا باش ما يفهم مع فاطمه الزهراء ما تاخذش هذا المنظور. لا لا، حنا ضد الخيانه، يعني لا خيانه الرجل ولا خيانه المراه. ولكن هذا امتحان، امتحان من الامتحانات اللي كنعرفوها في الحياه. كيفاش انت غادي تقدري تتعاملي معاه؟ قد يبتليك الله بزوج غير صالح مثلا، او لا. على كل حال في هذا الوضع باش ديري بحالو، راه الوزر ديالو هو بوحدو والوزر ديالك بوحدك. الا افترضنا كاع عندك انت المبرره بصفه الزهره من كناز ديال لا، وشكون اللي قال لي انا راه هو ماشي غير هذيك المره اللي حصلته انا، داكشي باش كنعدد انا المرات اللي درنا بحالو. ما عندنا باش فتناه كلكم في الرذيله على الحساب. زعما ما عندكش حتى شي مبرر باش تقولي لا حقا راه لا حيت هو دار انا غادي ندير. الانسان من المفروض قال لك اذا جريت في خلق دنيئا، الا افترضنا هذا الراجل دنيء، الا افترضنا فانت ومن تجاريه سواء، الا درتي بحالو راك بحالو.